على مشارف وادي أورجا الذي يعتبر رافدا من روافد وادي سوس، شيد الأجداد القدامى منذ حوالي 3 قرون هذه البناية الشامخة. لا تزال مثل هذه الحصون تتحدى عصر الإسمنت والحديد في كل من منطقة سوس بالمغرب وفي الجزائر وتونس وليبيا كذلك، وبذلك نجدها منتشرة في جميع المناطق التي تعيش بها القبائل الأمازيغية. غالبا ما تبنى هذه المخازن على قمة مرتفعة أو أكمة صغيرة، وتتخذ أحجاما وأشكالا هندسية مختلفة بين مستطيل ودائري أو مربع حسب الموقع وحسب حجم السكان الذين يستعملونها. ماركو محمد بن صالح ذو 52 سنة مسؤول عن الحراسة والعناية بالشؤون الداخلية لهذا الحصن، ظل صامدا كالبنيان ولعله آخر الأمناء. ما بي أراني أبتغي لك الكلام منظوما، وأجهد الفكر لكي يصوغ منه سلاما، كأنني قد فتنت بك حبا وغراما، وخشيت إن نثرت أن ألاقي منك لوما، فأضحى نثري سخيفا وعمره كذا يوما، وعمر الشعر لا يفنى كذا تحب السلاما. إذا كان أغلب الشعراء قد فتنوا فتغنوا بالمرأة وطمعوا فمدحوا الرجال واعتقدوا فمجدوا بعض الحيوانات، فإن هذا المتيم العاشق سقط أسير حب ذات من حجر وتراب، إنه أجدير نومار. على بعد مسافة 65 كيلومترا عن مدينة أجادير يوجد دوار أفيان المنتمي إلى تسيلا ندوسكا، التي تنضم إلى مجموعة قبائل إيلالن المكونة من 14 قبيلة. توارى الوافدون منذ التسعينات، ولا يزال الأمين مواظبا على فتح الأبواب لمد الحصن بالدفء وإنعاش ذاكرته من أجل إعادة الحياة لهذا الموروث العمراني الذي تنكر له الجميع. بالنسبة لأجادير إنومار، وأجادير إنومار هو الحصن المشمس أو أجادير المشمس، فمن حيث الموقع يعتبر فريد من نوعه، لأنه يوجد في مكان يتلقى التشميس بشكل إيجابي، بحيث أن الشمس تدور على الأجادير من الصباح حتى المساء، وبالتالي فالتخزين يكون فيه بشكل لا يجعل أو لا يعرض المخزونات للتلف. إنما يلفت انتباه الزائر العادي والمختص هي هذه الهندسة المعمارية لهذا الصرح الأثري، وهو بناء من صنع محلي ورثته الأجيال منذ 3 قرون، وهو مناسب تماما لهذه المنطقة الجبلية.
فمن ناحية تم تشييده فوق مكان عال وممتنع لأسباب أمنية، ومن ناحية ثانية وجوده في موقع ملازم للشمس والتهوية جعله مكانا مكيفا لخزن الحبوب وغيرها من المنتوجات المحلية. عموما نجد هذا الحصن المخزن محاطا من الخارج بنباتات شوكية كالسدر أو الصبار، وهي تغرس خارج أسواره أو تجمع حوله وتستعمل كحاجز دفاعي. أما السور الخارجي فغالبا ما يكون متوسط الارتفاع ما بين 2 و3 أمتار. تملك كل أسرة بداخل الحصن مخزنا تدخر فيه ممتلكاتها، كما يمكنها اللجوء إليه من أجل الحماية والدفاع أثناء غزو مفاجئ. من هنا تتجلى أهمية هذه البناية التي تلعب دور مخزن وملجأ محصن وآمن. هذه البناية عبارة عن 4 أجنحة من الغرف المتقابلة، وهي ذات شكل مستطيل تعلو موزعة على طبقات 3، ويبلغ طول الغرفة الواحدة حوالي 8 أمتار، وتحتوي جميعها على نوافذ صغيرة للتهوية. يمتاز بنوء أجادير بطبقاته 3، حيث أثبتت بها أحجار صلصلية ملساء يتراوح عرضها ما بين 10 إلى 20 سنتيمترا. تستعمل هذه الأحجار كسلاليم من أجل الصعود والنزول، كما تستعمل للوقوف أثناء شحن الغرف أو إفراغها من الحبوب. أسقول هو اسم الجناح بغرفه العمودية 3. يطلق على المستوى الأول من هذه الغرف اسم تزقي، تعلوه طبقة وسطى تدعى أحانو، ثم أجنار وهي أعلى الغرف. هذه الأبواب الصغيرة تدل على خبرة القدامى بشؤون البناء ومعرفة دقيقة بطبيعة المناخ، لذلك لجأوا إلى تصغير حجم الأبواب اتقاء للتيارات الهوائية الساخنة. خشب البويبات قديم قدم البناء. بعض الأخشاب من شجر الأرجان يستعمل في الجوانب كإطار، وداخل الغرف كأعمدة سقفية، والبعض الآخر من خشب الصنوبر أو السدر. ضاع العديد من هذه التحف الأثرية، كما عوضت الأقفال الحديدية أقفال الخشب القديمة. من طبيعة المرأة الأمازيغية أنها لا تخرج من بيتها بمفردها، وإذا كان خروجها ضروريا فإنها لابد من مرافقة أحد أبنائها، وربما يكون هذا هو السبب الذي جعل اللوح لم يغفل الأطفال الصغار، حيث ينص بند من بنوده على أنه لا حرج ولا عقاب على الأطفال إنهم أخذوا ما يسدون به رمقهم، وهو استثناء واعتراف بحقوق وحماية الأطفال. لم يقصي اللوح المرأة من اللجوء إلى أجادير كلما دعت الضرورة إلى ذلك، إما لجلب المدخرات من حبوب أو زيوت أو ثمار، أو لإيداع حليها وجواهرها، الشيء الذي يؤكد الأمن التام الذي اشتهرت به هذه البنايات. كلما رفعت عنك الغطاء كي أتزود بقطرة ماء أرى وجوه الأحبة
تصعد من بين ثناياك وتنتشر في الفناء، وتذكرني بالراحلين وكأنهم ها هنا حاضرون. كان الأجداد القدامى يحافظون على هذه البناية بجميع مرافقها، وكانت لهم خبرة عالية في شؤون التدبير والترميم ومعالجة الغرف قبل ملئها بالشعير. هذه النبتة الشوكية هي من فصيلة الصبار، وتوجد بكثرة في المناطق الجبلية بسوس. تسمى باللغة الأمازيغية تيكيوت. لعل هؤلاء الأجداد أدرى منا بفوائدها الكثيرة، ما داموا قد لجأوا إلى استعمالها لتدفئة الغرف ومحاربة الرطوبة والقضاء على الطفيليات من الحشرات والخنافس التي تفسد الحبوب. وقد تستمر عملية الخزن والمحافظة على الشعير الموسمي في هذه المخازن مدة 20 سنة. هكذا علمني أكادير، ينتحر مرتين، مرة حين يهاجره الرجال، ومرة حين يأتيه آذار ذون غيث أو سنبلة. كلهم ذهبوا في الغياب، وبقيت وحيدا تلاحقني الذكرى، كأنني أرى جدي ينتعل الرقاب ويرتدي الجلباب. لعلني أهذي، لعلني مصاب، فهذه البيوت خالية، ووحدها العناكب تعمر الخراب. ومن يدري، فقد تعود القافلة الآن محملة، وأسمع النهيق وضوضاء الصخب، وأرى حب السنبلة.
تؤرخ الشعوب حضارتها انطلاقا من تراثها، وتسخر جميع العلوم للبحث والتنقيب عن المآثر التاريخية القديمة، وخاصة علم الأركيولوجيا الذي ساعد على اكتشاف مخزن جماعي بإسبانيا يعود تاريخه إلى القرن الثالث عشر ميلادي، أي فترة تواجد الموحدين ببلاد الأندلس. لا يعرف تاريخ مضبوط يحدد أصول هذه المؤسسات القبلية المعمارية الفريدة، إلا أن بعض المصادر التاريخية وبعض الألواح تشير إلى القرن الخامس عشر للميلاد. أقدم حصن معروف إلى الآن هو حصن أجاريف الموجود بإيدوسكوفلا بإقليم تارودنت، ويعود تاريخ كتابة اللوح المنظم له إلى 1498. قبل أن يستقر الجفاف كانت الأفواج الوافدة على أجادير نومار كثيرة العدد، لكونه مستغلا من طرف العديد من العشائر، ويحتوي على 295 غرفة. تتم عملية الإفراغ والشحن بطريقة جماعية منظمة، حيث يتم إفراغ محصول أصحاب الغرف التي توجد في آخر المرافق، ليأتي دور الغرف المجاورة، إلى أن يتم إفراغ جميع الحبوب وإدخالها إلى مخازنها. ويحضر هذه العملية عينة من إنفلاس ولمين وبقية الأعيان، ويتم كيل الحبوب وأداء أجر لمين عن الحراسة. بسم الله الامين بارتينك غالبا ما تترك منافذ صغيرة يتسلل منها القط، لأنه هو المسؤول عن مطاردة الفئران. ومن الأشياء المثيرة أن القط له نصيب موثق في اللوح، وهو عبارة عن مد من المحصول يسمى بأغنجا ومش. بجانبي صمودك أيتها الألواح، كما جنب السقيم دواء للجراح. شملت النفس والنفيس والحظر والمباح، فأنت مثلي حارسة للحصن كي يرتاح، وكل باب استعصى صرت له مفتاح. يجتمع إنفلاس أو النواب كلما حدثت مشكلة أو نزاع يستعصي حله على لمين ومن معه. من بين مهمات هؤلاء الأعيان السهر على تسيير أجادير وتطبيق بنود العرف الواردة في اللوح. السلام عليكم يا إنفلاس. يبث هؤلاء النواب في جميع القضايا الروتينية المتعلقة بأجادير بالاستشارة بينهم دون اللجوء إلى اللوح، ويؤدي الجانح غرامة عن شططه، وتؤدى نقدا أو ما يعادل ذلك حبوبا. لوحي ربي ريتيني ونيرقل نفطري حانونس اتفارت الانصاف. في حالة استعصاء النازلة وعدم توصل إنفلاس إلى حكم يرضي الجميع، يتم اللجوء إلى اللوح للحسم وإصدار الحكم. ديا تاخذ اللوح انظر ما سيتيني. اللوح هو مجموعة من الأعراف والقوانين وضعت بنودها سلطة تشريعية جماعية، وهي وحدات أساسية في النظام الاجتماعي.
تتعرض هذه المباني إلى انهيار الأجنحة القديمة منها وكذلك الأبراج، كما أتلف العديد من الأبواب والأقفال وبعض الأواني الأثرية، وقليلة هي إجدار التي لا تزال تحافظ على الألواح، لذلك لجأ البعض إلى تدوين محتواها في مجلد من أجل صيانته والمحافظة عليه للأجيال اللاحقة. كلما تصفحت أوراقك تأتيني الحروف بلا موعد، فأسافر رحب مواطنها ويعانق روحها كمدي. تغسيت هو اسم هذا الفناء، وهو فضاء يتقاسمه كل من الحراس وإنفلاس والعابرين قصد الاستراحة، كما يستغل لإيداع حاجات من لا يملك غرفة داخل أكادير. للحراسة الليلية بند وارد في الألواح ينص على الحراسة بالتناوب من طرف المستغلين، وينطبق هذا القانون على جميع إيجودار. تبدأ الحراسة الليلية مساء وقت صلاة المغرب، وتمتد طوال الليل حتى صلاة الفجر. ويقوم الأمين بفتح الباب الخارجي وإغلاقه كلما حان وقت بداية أو نهاية الحراسة. ويبقى الحراس داخل الممرات الخارجية وعلى الأبراج، أما المرافق التي تؤدي إلى الغرف فلا يدخلها بعد إغلاق أكادير إلا الأمين وأسرته. وتغلق أبواب أكادير وقت صلاة العصر، ويمنع كليا استعماله بعد هذا التوقيت.
أيها الحصن أيها الكون البديع، كل من عاهد بابك لا يضيع، دمت إرثا للمسن والرضيع. أيها الحصن أيها الخل الوديع.